السلام عليكم. صباح الخير، صباح الجمال والسعادة، صباح الحب والسلام. النهاردة بنكمل كلامنا التاني عن موضوع فيروس كورونا والرئيس الأمريكي دونالد ترامب وتطور الوضع في زيادة نسبة الإصابات في الأرجنتين. 3 حاجات لابد إن احنا نفضل نتكلم عليهم، يا رب يظهر التطعيم ونقدر إن احنا ننسى موضوع فيروس كورونا قريب. الفيروس بينتشر في مختلف البلدان. كل ما الحكومات بتسمح بأن الناس يخرجوا ويختلطوا، يروحوا أشغالهم أو يروحوا أماكن الترفيه، يفتحوا القهاوي ويفتحوا السينمات، يبدأ الفيروس ينتشر تاني بشكل كبير. وهو ده اللي احنا فهمناه من أول السيناريو اللي كان مثلا الحكومات بدأت تتكلم عليه، إن هم بيقفلوا البلد، محدش يخرج من بيته خالص، محدش يروح في أي مكان، عشان المستشفيات تقدر تتعامل مع عدد الحالات اللي بتستقبلها. يعني زي ما الوضع كان مثلا في انجلترا، الوضع في اسبانيا، الوضع في ايطاليا، عدد الحالات زاد جدا، فالمستشفيات مش قادرة انها تستوعب الحالات اللي بتجيلها، والناس اللي بتشتغل في التأمين الصحي مش قادرين ان هم يسدوا قدام الأعداد المهولة اللي جالهم. فكان الحل الأمثل هو إيه؟ إن البلاد تتقفل، محدش يروح في أي حتة، كل الناس تلزم بيوتها علشان عدد الحالات يقل، لحد ما المستشفيات تقدر إنها تتعامل مع العدد الموجود. وهو ده السيناريو اللي الحكومات بتستخدمه، إن لما عدد الحالات قل في المستشفيات فتحوا معدل الخروج بره البيوت، الذهاب للعمل، الذهاب لأماكن الترفيه. لكن قفل البلاد أو فتحها هو ملوش تأثير مباشر بأن الفيروس زاد أو نقص. وكل الحكاية إن علشان انتقال الفيروس بين الناس يقل، بنبعد الناس عن بعضها. لأن لو عندي مثلا حالة واحدة مصابة ودخلت في وسط 100 حالة، فهتؤدي إلى إن عدد مثلا من ال100 دول، لو قلنا على أقل الفروض مثلا النص ممكن يتعدي، فبقى عندي 50 حالة. ال50 حالة دول هيروحوا في مكان تاني ينقلوا ل5000 وهكذا. فكان الحل الأمثل إيه؟ إن محدش يخرج، محدش يختلط، علشان عدد الحالات يقل. طيب بعد كده عندنا فكرة الماسكات. الماسك يا جماعة، أي ماسك أيا كان ممكن إن أنت تستعمله، ما بنقولش ما تستعملوش، ما بنقولش إن هو مش مفيد. الماسك من أول هذا النوع عندنا هنا، يعني أنا معايا يمكن أكتر من نوع من الماسكات. الماسك المتعارف عليه دون اللي إحنا بنلاقي كل الناس بتستخدمه، يا ريت الناس لما تحطه تبقى متأكدة إن مغطي الأنف والفم. بنلاقي بعض الناس بكل أسف بيحطوه كده، بعض الناس بيحطوه كده. طبعا هو في كل الحالات هو لا يمنعك ان انت تصاب بالمرض 100%، ولكن اذا لا قدر الله حد مثلا عطس في وشك، فهيخلي نسبة اقل من الفيروس تنتقل ليك. اذا لا قدر الله البني ادم مصاب وخرج وهو بيختلط بالناس، فبدل ما يبقى نسبة الفيروس اللي خارجة، نسبة الهواء اللي خارجة محملة بالفيروس كبيرة، هتبقى أقل. نفس الشيء لو حد مثلا عطس في وشي، بدل ما يجيلي 100,000 فيروس يدخلوا على طول على وشي، هيخلي الكمية أقل. طبعا كل أنواع الماسكات دي فيها عيوب شديدة، إن طبعا وإحنا بنستخدمها، لو أنا بتكلم معاك ولابس نظارة، فإن النظارة بتتملي بخار وبلاقي نفسي مش شايف أنا بعمل إيه. أهو كل الناس طبعا عارفين التجربة دي. وانت بتتكلم بتلاقي البخار ملى عينيك، فانت مش شايف قدامك. لو انت عايز تمشي في الشارع حتى انت بقيت مش شايف. دلوقتي انا بالفعل، ومش عارف اذا كانت الصوره واضحه في الكاميرا، انا النضاره متغطيه تماما بالبخار. طيب بعد كده، علشان كده الناس بتحاول انها تهرب من استخدام الماسكات. طبعا في انواع تانية اكتر مثلا من الماسكات، في انواع اكتر ممكن ان البني ادم يستخدمها. ما بنقولش ان هي مش مفيدة، وما بنقولش ان هي ممكن تحمي 100%. ماسك زي كده مثلا على سبيل المثال ارتفع ثمنه يمكن 5 أضعاف
اول ما ظهر فيروس كورونا، وهو المفروض يركب له طبعا فلتر هنا وفلتر الناحيه الثانيه، القطعتين دول يركبوا ليه. لكن بنقول ان هذه الماسكات على الرغم ان ده يعتبر يعني ادقهم واصعب واكتر واحد فيهم، وممكن ان هو، سامحوني، هو المفروض يكون يبقى كده يعني، وهنحط ايه الفلتر كده، والفلتر الثاني يركب مكان في الجنب الثاني، والمفروض انك تمشي بيه وتبقى حاسس ان في حد اقل من ان يحصل ليك العدوى. ولكن اللي بنشوفه ان حتى مع استخدام الماسكات الناس بتتصاب. ليه؟ تاني زي ما بنقول، لان كل هذه الماسكات بل احيانا بتكون هي نفسها مصدر العدوى. يعني ايه؟ يعني البني ادم مثلا حط الماسك ده كده، وبعدين وهو بيشيله شاله كده مثلا، عمل كده، وبعدين عمل كده، اخذ الفيروس من هنا حطه هنا، انتقل الفيروس. طبعا من المؤكد دلوقتي علميا ان الفيروس بينتقل عن طريق العين. يبقى الحل الامثل علشان نمنع الفيروس في رأيي ولحماية الاقتصاد العالمي هو ان احنا ننتج نوع جديد من الماسكات. ماسك يكون على هيئة خوذة. طبعا بكل أسف مفيش النوع ده من الماسكات فما قدرتش ان انا اجيبه، لكن انا بقول لو ماسك صنعناه من هذا النوع من الماتيريال هيبقى قوي، ولكن يكون على هيئة خوذة. يعني ايه خوذة؟ زي الخوذة بتاعت العربية كده، زي خوذة رائد الفضاء. لما تبقى حاجة كبيرة محملة على الكتف، سهل ان انا لما اجي مثلا عاوز اقلعها، لو تخيلت ان دي خوذه كده محمله على جسمي، على الكتاف، على الوش، على الانف، وجيت اقلعها، هجيب اي وايبس قبل ما اقلعها واقوم منضفها مثلا، وبعدين اخلع الخوذه. خلاص انا كده لما خلعت الخوذه وانا بقلعها ايديا ما شالتش اي فيروسات. والخوذه دي هيبقى من فوائدها ان انا اقدر استخدمها تاني لو لا قدر الله زي ما بيقولوا مش عارف في كام نوع من الالافات من الفيروسات موجوده في العالم لسه ما انتشرتش، فيروسات كورونا حتى، وممكن ان هي تهاجمنا في اي لحظه. طب لو احنا انتجنا خوذه زي كده يا جماعه بقى فيها فلتر من الكربون النشط، ومثلا مروحه تدخل الهواء على الفلتر والهواء يدخل للبني آدم اللي بيتنفسه، يبقى معدي على الفلتر قتل أي نوع من الفيروسات، يبقى البني آدم بيتنفس هواء نظيف. حاجة تانية، معظم الماسكات اللي احنا بنستخدمها دي بتغطي بس الأنف وسايبة العين، وثبت إن العين ممكن يدخل عن طريقها الفيروس. طب لو احنا قلنا بقى يا جماعة غطينا العين والأنف والأذن والفم، يبقى كده مفيش طريق لأن الفيروس يدخل. نقدر ان احنا نضيف على الخوذة بتاعتنا دي كل وسائل الترفيه حتى، يعني ممكن نحط فيها بلوتوث علشان نسمع موسيقى، نحط مش عارف مثلا انها تبقى متوصلة بالموبايل بحيث ان انت ممكن تجري مكالماتك لو جالك تليفون فتقدر ان انت تتكلم في الموبايل. تقدر ان انت تعمل فيها حاجه زي نظاره جوجل بحيث ان انت تشوف قدامك وتشوف وراك، هي فيها اضاءه بحيث ان انت تشوف قدامك بسهوله. الهواء اللي خارج هيكون زي ما قلنا في مروحه بتدخل هواء ومروحه تخرج الهواء، فيبقى مش هيحصل عملية التغبيش نتيجة للبخار. طبعا الناس كتير هتعترض، هم أصلا معترضين على إن هم يحطوا حتة ورقة زي كده على الأنف، فيقولوا إيه انتوا بقى يعني عايزين كمان تمشونا زي الإنسان الآلي. بكل أسف زي ما بنقول هنا هو التحدي الأكبر، لأنك تحمي حياتك وكمان انك تقدر تحمي الاقتصاد. كان الحل لما ظهر الفيروس ان احنا نقفل المصانع. طب لو عندنا خوذة زي كده بتكنولوجيا هيكون عليها تجارب وهيكون عليها شغل علشان ان احنا نقدر نطلع الخوذة في الشكل الامثل اللي يبقى سهل للبني ادم، ويقدر البني ادم انه يستخدمها وما يبقاش زهقان ولا قرفان ولا متضايق، باقل حد ممكن. تبقى ممكن المصانع تفضل شغالة. الخوذة دي أول ما ننتجها إذا ربنا أراد وانتجت خوذة زي كده، أول ناس المفروض ياخدوها الناس اللي شغالين في المستشفيات. إحنا لقينا إن في ناس موجودين في هيئة الصحة
في التأمين الصحي، في المستشفى، في كذا، بيصابوا بالفيروس وبيموتوا. ليه؟ لأن حتى الكمامة اللي زي دي انتهت، خلصت من الستوك. طب لو احنا صنعنا خوذة زي كده هيبقى قادرين على ان احنا نعيد استخدامها تاني وتاني وتاني. واذا حصل لا قدر الله ظهرت فجأة نوع تاني من الفيروس، فيبقى سهل جدا ان احنا يا جماعة الخوذة محطوطة في الدولاب ولا محطوطة في المكان المتخزنة فيه، نطلعها. انا عندي خوذة، انت عندك خوذة، ده عنده خوذة، كل عامل مثلا، كل واحد شغال في مستشفى، كل واحد شغال في مصنع بقى عنده الخوذة دي. بيقولوا الحرب ضد فيروس كورونا انها حرب والعالم كله يقف ضدها. طب يا جماعة ما احنا في الحرب، الجنود اللي في الحرب بيستخدموا ايه علشان يحموا نفسهم؟ من ضمن العتاد بتاعهم ان هم بيستخدموا خوذة عشان تحمي الراس. واحنا لقينا ان الفيروس بيهاجمنا عن طريق المنطقة دي، يبقى لابد ان احنا نخلق شيء يحمي المنطقة دي. طب وعلشان كمان نبقى ضامنين ان ما يحصلش دخول للهواء مثلا من ورا، زي ما بنقول من ورا اي قطعه بلاستيك بتتحط قدام الوش كده، ممكن الهواء يخش من وراها ويبقى فيه الفيروس. عشان كده بنقول يبقى فيه فلتر يقتل الفيروسات. الحاجة التانية حماية للاقتصاد، المصانع تقدر تفضل شغالة. النهاردة بنلاقي الرئيس الأمريكي خارج للناس يقول لهم اخرجوا وروحوا واشتغلوا وهتنتصروا على الفيروس. أيوة هتنتصروا على الفيروس وانت عندك أكبر معدل إصابة وأكبر معدل وفيات في العالم في بلدك. هو رجل أعمال قبل ما يكون رجل سياسة، وبكل أسف سواء رجل أعمال أو رجل سياسة هو بالنسبة له الناس مجرد أصوات في الانتخابات. هو عاوز الناس تشتغل علشان المصانع بتاعته تشتغل. هنلاقي كتير جدا من الناس رجال الأعمال ضد فكرة قفل المصانع وضد فكرة التطعيم وضد فكرة كذا وضد فكرة كذا، لكن في النهاية أنا بتكلم عن أن في أب بيعول أسرة، هو الشخص الوحيد المسؤول عن نفسه، مسؤول عن أسرته. أنت عندك ابن، الوزير أو الرئيس أو رجل السياسة اللي بياخد القرار، هو بياخد القرار لمليون شخص، ل80 مليون شخص، ل100 مليون شخص. لكن أنت عندك ابن واحد أو اتنين هم يمثلوا حياتك. لو من 80 مليون بالنسبة لرجل السياسة مات 10,000 كده، هو ما فيش الخسارة مش كبيرة والمعدل قليل وما فيش أي مشاكل، ودراسات الاستاتيكية والإحصائية تقول إن إحنا تجاوزنا الأزمة بسهولة. ولكن ده ابنك أنت بقى لو فقدت من ال10,000 دول، فقدت ليك أنت فيهم واحد بس، فالواحد ده ابنك هيأثر على حياتك، لأنه هو فلذة كبدك، هو الشيء الوحيد اللي أنت بتفرح بيه. لو الشخص ده هو الأب بتاع الأسرة، فالأسرة فقدت الأب اللي المفروض إنه يعولها، فقدت الزوج اللي المفروض إنه بيديهم الحنان والحب. الفكرة اللي عاوز أقولها خلاصة الموضوع إن الفيروس موجود، وفي فيروسات تانية ممكن تيجي تاني، وفي فيروسات كانت قبليه، كلها بتتسم بنفس المواصفات، بتهاجم من الأنف والفم والعينين، وربما الله أعلم كمان يكون الأذن. طب الحل الأمثل لده إيه؟ الناس يا جماعة علشان تعرف تركب الفيسبا أو تركب الموتوسيكل ألزمناهم بإن هم يلبسوا خوذة. الناس علشان تخدم مثلا الخدمة العسكرية وهم في الجيش بيلزموا بإن هم يلبسوا خوذة. وبالتالي لما تجينا حرب من فيروس فلا بد علشان نخلي الاقتصاد يمشي، وعلشان الدنيا ما تتقفلش، وعلشان الطيارات ما تضطرش انها تغير وضع الكراسي. يعني انا عاوز اخلي الكرسي واحد يبقى قاعد عكس واحد، واحد يبقى قاعد مش عارف ازاي، وبيدوروا على ان هم يحلوا الموضوع بان هم يغيروا وضع الكراسي. بينما ممكن يكون الحل اسهل من كده بكتير، ان كل الناس اللي هتركب الطيارة تلبس خوذة على دماغها تحميهم من ان هم يعملوا أي تبادل للهواء ما بينهم. وبالتالي الناس ممكن تركب الطيارة في نفس الوضع، والطيارات ما تحتاجش إنها تغير لوضع الكراسي، ولا نحتاج حتى إن احنا نلغي الطيارات، ولا نحتاج، بالعكس الناس ممكن تفضل رايحة جاية، الناس ممكن تسافر، بس بشرط إن هم يلبسوا خوذة مصممة خصيصا، سهلة الاستخدام، آمنة الاستخدام، يجرى عليها دراسات على الفلتر اللي فيها، يتركب فيها بعض المميزات اللي مش موجودة في الفلاتر اللي احنا بنستخدمها دلوقتي، اللي بتعوق اكتر ما بتفيد. يعني انا البس فلتر زي ده تلاقي نفسك انت لا انت سامعني ولا انا سامعك ولا فاهمين ايه اللي بيتقال، ولا انا عارف اشوف انا بعمل ايه. لكن لو صممناها على هيئة خوذة تقدر انها
تبقى واسعة، فبالتالي أنا شايف كل اللي قدامي. فيها زي ما بنقول حاجات تنظم دخول وخروج الهواء، فيبقى عندي مفيش حالة التغبر اللي بتحصل، عندي فلتر يمنع، عندي حاجة ممكن توصلني بوسائل الاتصال زي التليفون أو كذا أو كذا. وده كله سهل جدا لأن حجم الخوذة الكبير ده يعني سهل أوي إن حتى إنك في جنب الخوذة كده يبقى في مكان يحطوا فيه كل لوحة المفاتيح بتاعة لوحة المذر بورد بتاعة تليفون محمول، فيبقى هي فيها كل التكنولوجيا بتاعة التليفون المحمول في قلب الخوذة دي، وتقدر ان انت تعمل كل حياتك وانت لابسها. وممكن تصمم من نوع من البلاستيك القوي والخفيف في نفس الوقت، تركب على الرقبه، تتقفل كويس، يبقى انت بقيت ضامن ان انت كده متامن. وصلت بيتك تقلع الخوذه دي وانت في امان، تقدر تحطها في مكان انها يتعمل لها كمان تعقيم مثلا، سواء باشعه بنفسجيه او باوزون او اي نوع من ادوات التعقيم السهله اللي ممكن انها تحمي الناس. في رأيي إن هيكون هو ده الحل الأمثل، إن يساعد الاقتصاد ويحمي الناس، ونقدر إن إحنا نستخدمه تاني. لأن إحنا توا ما ظهر الفيروس وكتر لقينا إن حتة القماشة دي ولا حتة الماسك اللي هو يعني كمامة ملهاش أي سعر، السعر بتاعها تضخم بشكل كبير، والمصانع توقفت، والدنيا مش لاقيين الماسكات، والناس اللي بيشتغلوا في المستشفيات مش لاقيين الماسكات. بينما إحنا لو عملنا حاجة نقدر إن إحنا نستخدمها تاني ونستخدمها تاني ونستخدمها تاني، لا قدر الله ظهر لنا فيروس تاني السنة اللي جاية ولا السنة اللي بعدها. احنا تقريبا ما بين ايبولا وسارس ومش عارف والنهارده كورونا تقريبا كل 5-6 سنين بيظهر لنا فيروس. طب يا جماعة ما احنا نعمل حاجة نقدر ان احنا نستخدمها كل ما يظهر شيء لا قدر الله على هذا النحو. وبالتالي اظن يا رب اي حد من المسؤولين او الناس اللي ممكن ان هم يرعوا فكرة زي كده يشوفوا الموضوع ده ويعملوا على دعم فكرة زي كده. طبعا الموضوع الخوذة علشان تتنفذ سهل جدا، لو مصنع تبنى الموضوع سهل جدا ان هي تتنفذ، ولكن لابد انها تجد إرادة علشان الناس تنفذها. تاني زي ما بقول، الخوذة الناس اللي بتلبس موتوسيكل ملزمة انها تلبس خوذة على دماغها في الفترة اللي هي بتستخدم فيه الموتوسيكل. ما نعمل نفس الموضوع يا جماعة، الواحد علشان يروح شغله ملزم ان هو يلبس الخوذة دي في الفترة اللي فيها فيروس زي كده لحد ما نلاقي التطعيم. الواحد اللي مثلا في اي مكان بدل ما يعدي الناس بيبقى، طبعا إن ما بنقولش يا جماعة ما تستخدموش الماسكات دي، تقدر ان انت تستخدمها، هتقلل شوية من حدة انتشار الفيروس. ولكن نأمل ان اي حد من الناس اللي بتعمل على التكنولوجيا معاهم فلوس ان هم ينفذوا مشروع زي كده يفكروا في فكرة زي دي ويحاولوا ان هم ينفذوها. سهلة جدا، سهلة التنفيذ، ولو اتنفذت حتى في عدد الجملة هتبقى سعرها مش غالي قوي زي ما يبدو لبعض الناس، وممكن انها تتنفذ وتبقى خفيفة بحيث انها ما تبقاش تقيلة على الناس. ناس كتيرة جدا ماتت بينما كان ممكن ان احنا نحفظ روحهم لو كان عندنا الحل الامثل للوقاية من الفيروس لحد ما نلاقي التطعيم. والحل الامثل ما كانش ده كان تقليل، كان يعني زي ما بنقول افضل من لا شيء. لكن الشيء اللي ممكن انه يمنع تماما هو انك تبقى كل ده متحوط، ما يدخليش اي هواء منك ولا يدخل لك اي هواء مني، وبكده نبقى مطمنين ان مفيش عدوى. يا رب الفيديو يعجبكم وما يكونش طويل وما يكونش كررت نفسي اكتر من مرة وانا بقول الكلام. الفكرة ان بحاول اكرر علشان اللي ما خدش باله ياخد باله تاني. يا ريت الفيديو يعجبكم، واشوف لايك وشير وسبسكرايب في القناة، واشوفكم دايما على خير.